مرحلة ليش أنا ممكن هي المرحلة اللي أنا دخلتها وكل إنسان فيكم رح يدخلها. مرحلة ليش أنا بتدخلك مفترق طريق كتير كبير، ممكن يكون أثره إيجابي أو سلبي. قبل 5 سنين كنت طالب هاي الجامعة، جامعة بيرزيت. كنت قاعد بمعهد التنمية وفجأة حسيت بوجع كتير كبير بعيني اليمين. الأستاذ بدأ يختفي واللوح اختفى وأصحابي اختفوا شوي شوي. هذا الغبش والوجع بلحظتها حسيت إنه أكيد لأني مش نايم، أكيد لأني شغال، لأني كنت مؤمن بلحظتها إنه ساعتين كفاية وزيادة إلنا عشان نكمل يومنا، لأنه إحنا شباب بكرة بنختير وبننام قد ما بدنا. وما كنت أعرف إنه هالمقولة رح تقلب علي. قررت أعمل فحص ومعرفة إنه هاي الفحوصات رح تستمر ل9 أشهر. هاي الفحوصات المتعبة واللي أنهكتني نفسياً وجسدياً. هاي الفحوصات اللي كانت رنين مغناطيسي وخزع والحواس، أعصاب الحواس. وعمري ما بنسى أول مرة دخلت فيها ما كانت الرنين المغناطيسي. واقف هيك عيني لفوق، ممنوع أحرك راسي ولا يمين ولا شمال. هذا الإنسان اللي كان مفعم طاقة وحيوية واقف هون وقاعد ساعة كاملة، قاعد ساعة كاملة وممنوع يتحرك. والسؤال الوحيد براسي ليش أنا هون؟ 30/3/2017 تم تشخيص مرض اسمه التصلب المتعدد LMS. الاسم كان كتير غريب علي وما اهتميتش، بس لما خواتي اللي بدرسوا طب سألوني شو معك قلت لهم التصلب المتعدد، دموعهم وعيونهم خلتني أفهم إنه في إشي غلط عم يصير، خلتني أفهم إنه جد في إشي غلط عم يصير. رحت عملت أكبر غلطة ممكن أي أحد فيكم يعملها على جوجل شو هو التصلب المتعدد. وجوجل نفسه إذا كتبت له أنا معي وجع راس رح يحكي لك ضايل لك 10 أيام. فقولكم تتخيلوا شو النتيجة طلع لي إياها جوجل. بس بعدين تعلمت من غلطي ورحت فهمت شو معنى تصلب متعدد، وفهمت إنه جهاز المناعة المفروض يحميني عم يهاجمني، عم يهاجم دماغي والنخاع الشوكي تاعي، عم يهاجم حواسي. وجهاز المناعة هو اللي بقرر إمتى يهاجم وقديش يهاجم وشو الفترة إذا طويلة ولا قصيرة. صراحة فكرة إنه أنا خسرت المقدرة أتحكم بجسمي كانت مخيفة مرعبة. عصبت، زعلت، طفيت كل شيء، طفيت السوشيال ميديا، تلفوناتي، وعزلت حالي وبحكي ليش أنا من بين كل هالبشر. ورجعت تذكرت لما كان عمري 5 سنين وواجهت مشاكل بالنطق. كلمة جزرة وشجرة كانت أكبر مشاكلي. إني أقدر أعمل جملة كبيرة كانت كتير معضلة إلي. تعرضت لتنمر كتير من القريب والبعيد. هذا التنمر كنا نشوف كلمة تنمر على التلفزيون من غير ما نفهم شو معنى تنمر. كنت دائما بحكي لحالي ليش أنا هيك بحكي؟ بس قدرت أتخطى هاي الصعوبة وهذا الموقف، بالدليل إنه هلا واقف قدامكم وبحكي. وقررت أدخل جامعة بيرزيت، مليان طاقة، مفعم، بدي أعمل كل شيء، أدخل كل شيء. هذا كان حلمي، هذا كان هدفي. وما عرفتش إنه في كمان عقبة راح تواجهني بعد 2 سنين، وهي انفصال أهلي اللي كان عقبة كتير كبيرة، لأن معناها إنه أنا هلا لازم أشتغل وأصرف على حالي وأصرف على جامعتي، بنفس الوقت أساعد بمصروف البيت. وفي موقف اللي مستحيل أنساه. هذا الموقف لما مرة فقت لقيت كل اللي حوالي مي. بليلة الشتاء فقت ولقيت كل حوالي مي. أنا مقطوش على فرشتي بليلة الشتاء،
المفروض الناس بتوشوا على بحر وأنا عم أطوش على فرشتي. وكنت بحكي ليش أنا عم يصير فيي هيك؟ لو وصلت 30/3/2017 غبش عيوني وغبش حلمي معي، غبش مستقبلي. غبش مستقبلي وكل شي بنيته عم يتدمر قدام عيوني. كان اشي جدا مخيف. فكرة انه غبشوا عيوني والدكتور يقول لي هذا المرض كتير قوي راح يسيطر على حياتك، غير حياتك عشان يناسب مرضك. وفكرة انه حياتي عم تتلاشى وتغبش بعيوني كانت جدا مخيفة، جدا كانت مخيفة. كنت بحكي يا ربي ليش أنا من بين كل هالبشر؟ ليش أنا يا ربي من بين كل هالبشر؟ فجأة بدأت طول حياتي بسأل السؤال الغلط، هو ليش مش كيف. كيف أنا قدرت أتخطى مشكلة النطق، كيف أنا قدرت أتخطى مشاكل كتير واجهتني اللي خلتني اليوم أجي قدامكم وأوقف وأحكي عن مرضي بقوة. وأجا حديث كتير قوي، إن الله إن أحب عبدا ابتلاه. وعرفت إن ربنا اختارني لسبب، لأنه عارف إنه أنا قوي كفاية. وصرت أذاكر كل واحد بعرفه. ربنا اختارني ما اختاركش، لأنه عارف إنه أنا قادر، ولأنه ربنا كتير بيحبني. وهي أعطتني قوة وطاقة لقدام إني أنا بقدر، وإن مفترق الطرق اللي دخلتها وأنا صغير لهلا كانت لسبب عشان أصير أقوى وأتحدى أي مرض يواجهني. فأنا شو عملت؟ قررت أعيش ببساطة. كان نفسي بطلت أجل كل شيء لبعدين. كان نفسي أنط من الطيارة، نطيت 13,000 قدم وأنا فوق حسيت حالي ملك الكون، وشفت الدنيا قديش صغيرة وقديش هالمرض أصغر. اختاروني عشان امثل فلسطين بمؤتمر بكينيا. الدكتور قال لي خطر تروح على كينيا، ممنوع تروح على كينيا. قلت له دكتور انا مش جاي اقول لك اذا خطر ولا لا، انا جاي احكي لك انا رايح على كينيا. ورحت على كينيا ومثلت فلسطين. وهلا بعد 5 سنين بحب احكي للدكتور واحكي لكل واحد شكك فيا، خضر قدامك قدر يسيطر على المرض، خضر قدامك ما خلى المرض هو حياته، خلاه جزء من حياته. لأن الأول مرة بحياتي بعرف كيف مش ليش، فأظن أجل وقت نعرف كيف مش ليش. شكراً.